كي تقول سبتمبر قول دوري ابطال اوروبا، عوده دوري الكبار وعوده مواجهة ليالي الكبار. وكما شفنا اليوم قرعه دوري ابطال ريال مدريد اسفرت عن مواجهة نارية، وحنا كانصار ريال مدريد نهضروا على ريال مدريد. وهذا العام مباريات ريال مدريد مباريات نارية كما العادة. ال partie الاولى مانشستر سيتي كما العادة والعوايد ما بغاوش يندعروا، بصح معليش، قال لك ان هبت رياحك فاغتنمها، كما العادة aller-retour نضربوكم aller-retour. وال partie الزوجة اللي عجبتني ليفربول، كاين واحد l'équipe بغات تطيح مع ليفربول باش يردوا الشرف تاعهم، معليش حنا نرد لكم الشرف تاعكم كيما مداري وكيما كل عام نردوه لكم. partie نارية مع ليفربول surtout في الانفيلد. وال partie الثالثة لا يوفي، لا يوفي ما يخلعوش، ما نديروهمش، نديروهم تحريشه كيما مداري aller-retour. ونزيدو نروحو لبنفيكا تاني، ما كان والو بنفيكا، مارسي تاني، اولمبياكوس تاني، موناكو تاني، راه معاهم بوغبا هاد العام نلعبوا معاهم. وال partie التالية هذه كايرات، هذه مع باش كيسموها ما نديروهاش في الحساب. انت كمناصر لريال مدريد شحال في ميزك ريال مدريد يربح من partie في مواجهة هادو؟ شحال يقد يربح من partie، وشحال يتعادل من partie، وشحال يقد يخسر من partie؟ خلينا هنا commentaire وخلينا رايك هنا في commentaire.